السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دريس أكريم من جوطية عريض. مرحبا بكم الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي أحسن الأحوال، ونتمنى تشجعونا في هذه القناة، نزيدوا لقدام ونوفروا لكم على حسب التعاليق شنو كتبغيو نصوروا لكم ونشرحوا لكم. المهم في هاد الساعة راني في جوطية عريض، غادي ندخلكم لواحد المحل اللي فيه شي تحف نادرة ما كاينينش في العالم. غادي ندخلو نمشيو للمحل ديال حكيم اللي كيبيع شي اشياء اللي ما كايناش، غالبا ما كايناش، نادرة، فيما مشيتي ما تلقاهاش. لذا تفرج الفيديو الاخر باش يمكن لك تكتشف شي حاجة كنتي كتقلب عليها سنوات، يمكن لك تلقاها هنا عند حكيم. المهم اشياء نادرة، شوفوا معايا اشياء ديال النحاس مطبوعة، حوايج d'origine مصنوعة باليد. ممكن بزاف ديال الحوايج، كاين ما يعجب. شوفوا معايا مزيان، شوف الاواني النحاسيه d'origine original. شوفوا تبارك الله، كاين ما يعجب تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. بالنسبة للإخوان المتتبعين، كنتمنى تشاركوا معايا هذا الفيديو. وبالنسبة اللي يدخلوا للقناة ديالنا لأول مرة، نتمنى يدلوا بالتعاليق ديالهم، و شي حاجة اللي استفسار، اللي بغى شي حاجة كيسول في شي حاجة ولا، نخلي لكم رقم الهاتف ديالي في التعاليق 06 34 85 12 66، 06 34 85 12 66. الهاتف ديالي فيه هاتف، فيه واتساب، اللي بغى يتواصل معايا، بغى الاستفسار في شي حاجة في الجوطية ديال عريض. الجوطية ديال عريض واحد السوق اللي سميتو سوق باب الرحمة، اللي موجود في الناظور في حي عريض، حدا كوشة ديال الحاج دريس. المهم بالنسبة اللي ماشي من مدينة الناظور بغى يجي للجوطية ديال العريض، يركب في الطاكسي يقول له وصلني للجوطية ديال العريض، غادي يوصلو للجوطية ديال العريض. اما بالنسبة اللي عنده السيارة، راه غيدير الخريطة، راه فيها يدير كسميتو جوطية ديال العريض، غادي يوري له الطريق حتى الجوطية ديال العريض. المهم الجوطية ديال العريض راه معروفة، غنية عن التعريف، وفيها شي حوايج اللي ما كاينينش، ما دايرينش في الأسواق الأخرين. فيها ملابس أوروبية، إنجليزية، أمريكية، مستعملة، نقية، زوينة. فيها أحذية رياضية مستعملة، شي حاجة زوينة، شي حاجة طوب. فيها الكسوة، فيها المحلات اللي كيديروا جديد، اللي بغى شي حاجة جديدة وبأثمنة رخيصة، حيت هنا التجار ديال جوطية عريض كلهم دراوش قنوعين، كينقنعوا يعني اي حاجة تلقاها رخيصة في جوطية عريض بدل من الاسواق الاخرين. اللي ما عرفش هاد الجوطية يجي. جوتية عريض يكتشف ويشجع الإخوان، شري عليهم شي حاجة، كل واحد على حساب شنو كيعشق في الجوتية. كاين اللي كيعشق الكسوة ديال العيالات، كاين اللي كيعشق الكسوة ديال الرجال، كاين اللي كيعشق الحوايج ديال البحر. او ما الحوايج ديال البحر موجودين هنا عند حكيم. هي الرياقة ديال الدراري الصغار، البلاستيك ما كتدخلش الماء، هما اشياء ديال النحاس، ساعة تقليدية، ميزان تقليدي، حاجة عندها سنوات، عندها من عهد ديال الاستعمار.